السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاليا الشركة أطلقت تصليح خاص حق الآيفون بجميع أنواع الآيسيات وبجميع أنواع مشاكل التليفون. وبالنسبة حق الفنيين خبرتهم أكثر من 10 سنين، متخصصين فقط في تصليح الآيسيات، آي سي الواي فاي، آي سي تشارج، آي سي الشاشة، آي سي السماعة، حق أي آي سي بالتليفون يتصلح لك إياه. حاليا الشركة أطلقت أيضا تصليح حق بصمة الوجه اللي هي فيس الآي دي. حياكم الله، لا تحاتون، تواصلوا معنا.